اهلا بيكم في فيديو جديد على قناتنا قناه بوت كودز. انا باشمهندس عبد الرحمن، سوفت وير انجينير وسي او في بوت كودز. النهارده هكلمك على ايه اهم الاساسيات اللي محتاجها اي سوفت وير انجينير في بدايته في مجال السوفت وير انجينيرنج. لو انت مهتم بتعلم برمجه او حابب تتعلم برمجه بشكل صحيح، فخليك معانا على القناه، وباذن الله هتستفيد من خبرتي خلال ال7 سنين اللي فاتوا، وخبرتي في وزاره اتصالات اي تو اي، وكمان خبرتي في سوق العمل من شركات في مصر والسعوديه وامريكا. هنقل لك كل ده بصوره جميله وبسيطه، ولكن انزل اعمل لايك الجميل وفعل زر الجرس واعمل السبسكرايب، ويلا بينا نبدأ فيديو النهاردة عشان ما نطولش أكتر من كده. ونبدأ فيديو النهاردة عندنا بشكل بسيط بالقناة بتاعتنا، قناة بوت كودز اللي احنا عاملينها. القناة بشكل بسيط هدفها إن هي تعلمك صح وتنقل لك خبرتي المتواضعة، بحيث إن أنت تتعلم بصورة بسيطة وبشكل صحيح المايند سيت في بدايتك في السوفت وير انجينيرنج، وكمان للناس المتخصصة في تراكات مختلفة زي تراك الفول ستاك بي اتش بي، وتراك الفول ستاك بايثون، والموبيل ابلكيشن، والسي ار ام سيستم المختلفة من اودو وغيرها من السي ار ام. فالنهارده باذن الله هكلمك على ازاي تبقى عندك الاساسيات، او ايه المتطلبات او ايه الريكويرمنت الاساسيه عشان تبدا في مجال السوفت وير انجينيرنج. انا في بدايتي هنا في القناه حاولت بقدر المستطاع ان انا ارتب لك الفيديوهات او ارتب لك المايند سيت او الاركتكت عشان تبني مايند سيت صحيح في مجال السوفت وير انجينيرنج. فهتلاقي الفيديوهات بتاعتنا هنا على قناتنا انا عاملها لك من المقدمه والحاجات الاساسيه، ولمهم لك كلهم في بلاي ليست. البلاي ليست عندنا على القناه اسمها الطريق الصحيح لتعلم برمجه. طبعا انا في اول فيديو بعرفك عن نفسي، طبيعي ان انا بعرفك عن نفسي وعن خبرتي، لان انت مش هتسمع لحد في مجال السوفت وير انجينيرنج بعد ما بتشوف اعلانات كتير جدا اللي هي هتعلمك برمجه، ومعظمها بتبقى اعلانات فيك. ولكن عشان ما نخشش في القصه دي، خلينا نبدا بس بايه، بالحاجات الكونتنت اللي احنا عاملينه عشان الناس تبدا تستوعب المايند سيت صح. احنا هنا اتكلمنا ازاي تبني او تتعلم عقليه المبرمج. المبرمج النهارده عشان تبقى مبرمج او تبقى في مجال السوفت وير انجينيرنج محتاج زي بارادايمز معين او نمط معين يكون لايف ستايل بالنسبه لك ان انت تبدا في مجال السوفت وير انجينيرنج. فانا اول فيديو ده بنيت لك المايند سيت او وصلت لك او حطيت لك النقط على الحروف زي ما بيقولوا، عشان خاطر تبني المايند سيت صح. تمام. بعد كده رديت على اسئله كتير جدا ممكن تدور في ذهن اي حد بيتعلم سوفت وير انجينيرنج فيلد جديد، اي حد مبتدئ او اي حد حتى الليفل بتاعه ميدل، او اي حد حتى الليفل بتاعه ادفانسد. فممكن الاسئله دي تكون دارت عليه وكان حابب يسمعها قبل كده وما لقاهاش على اليوتيوب. فانا حاولت بقدر المستطاع ان انا احاول اهندل لك الدنيا دي كلها في البلاي ليست دي وفي الفيديو بتاع الاسئله ده. وبعد كده اتكلمت عن المشاكل اللي ممكن تواجهك في البدايه وبرضه في الميدل اوف ذا رود ماب اللي انت حاططها، يعني في منتصف الطريق اللي انت ممكن تكون مشيته في البرمجه وحسيت بيه بيأس شويه او مشاكل شويه فيه. فرديت على كل المشاكل دي وحليناها. وبعد كده ابتديت ابني لك المقدمه البرمجه وعناصرها ومجالاتها. لازم تبقى فاهم المقدمه دي كويس عشان خاطر تقدر تبني مايند سيت صح. وواحده واحده بعد كده اديتك ايه هي لغات البرمجه، وازاي تختار لغه البرمجه المناسبه ليك، وايه المجالات المختلفه اللي موجوده عندنا في سوق العمل، وازاي تختار لغه برمجه معينه ليها. وبعد كده علينا شويه بالمستوى وكلمتك على الاوبجكت اورينتد بروجرامنج، لان طبيعي اي لغه برمجه هتستخدمها هتستخدم فيها اوبجكت اورينتد بروجرامنج. وبعد كده علينا شويه واتكلمنا على الفريم ورك، ان انت بعد ما خلاص اتعلمت لغه برمجه معينه وعرفت يعني ايه برمجه، تبدا تتعامل بالفريم ورك المختلفه اللي في التراكس المختلفه في مجالات السوفت وير انجينيرنج اللي في السوق النهارده. وبعد كده كلمتك على الداتا ستراكشر، وناس كتير قوي بتهمل جزئيه الداتا ستراكشر وما تحطهاش في بلاي ليست في الطريق الصحي لتعلم برمجه او المسار الصحيح، عشان هي بتبقى صعبه بالنسبه لهم. عشان نكون صراحه مع بعض، فالداتا ستراكشر مهمه جدا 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 جدا. تمام. عشان هي اصلا اساس السوفت وير انجينيرنج. تمام. وبعد كده علينا شويه واتكلمنا على الالجوريزمز بالتايبس بتاعتها، وازاي تختار تايبس المناسب وقت عمل السوفت وير بروجرامز اللي انت بتبنيه. وبعد كده اتكلمنا على الفلوت شارت والسودو كود، ازاي تعمل فلوت شارت وازاي تعمل سودو كود معاهم الجوريزم عشان تبني سوفت وير صح. وعلينا شويه وكلمتك على البروبلم سولفنج، والحاجه اساسيه جدا من الحاجات الاساسيه اللي بتبقى الشركات طالباها النهارده في الريكويرمنت بتاعتها، شركات زي مايكروسوفت وجوجل وغيرها من الشركات اللي احنا عارفينها من شركات الفنج. تمام. بعد كده علينا شويه واتكلمت معاك على الداتابيز وعلى السيكوال. تمام. السيكوال كويريز، واتكلمت ازاي تعمل سيكوال، واتكلمت ازاي تتعلم السيكوال، وفي فيديو بسيط جدا سهلت لك المعلومه بحيث ان انت برضو كل ده بتبني اركتكت صح ومايند سيت صح. الجزئيه اللي بعد كده وهي مفهوم واجهه التطبيقات الاي بي اي. مفيش النهارده سوفت وير بروجرامز ما بيستخدمش اي بي اي. اي سوفت وير بروجرامز النهارده بيستخدم اي بي اي، بيربط ابلكيشن مع بعضها او بيربط طرق دفع مع الابلكيشن اللي هو بيعملها. تمام. وبعد كده علينا شويه واتكلمنا عن السوفت وير تيستنج، ان اي لايف سايكل في السوفت وير لازم أن يبقى فيه تيستنج عشان قبل ما نطلع برودكشن يبقى مرحله الاستيجنج بتاعتنا عاملين تيستنج صح للسوفت وير اللي احنا بنبنيه. وبعد كده عليت لك شويه واتكلمت لك على الجيت هاب. كل دي اساسيات انت تبقى محتاجها. الجيت هاب ده
عشان خاطر ترفع البروجكت بتاعتك وتشتغل مع تيم وتعرف ازاي الشركات بتشتغل مع بعضها. وبعدين علينا شويه ولميت لك كل اللي فات في فيديو بتاع الاس دي ال سي، السوفت وير ديفلوبمنت لايف سايكل. اي سوفت وير بروجرامز بتبني عاوزك تبقى عارف اللي ليه لايف سايكل معينه، فشرحت لك السيكونس بتاعتها والخطوات فيها واحده واحده. بعد كده اتكلمت معاك على افضل 30 مصدر تتعلم منهم. انا في القناه بتاعتي لسه ما نزلتش كورسات. طبعا انا خدت كورسات في الجامعه وخدت كورسات في الاي تو اي، وطبعا ذاكرت سيلف ليرنينج، وطبعا عملت بروجكت كتير. فانا حاولت بقدر المستطاع اجيب لك الناس اللي انا اتعلمت منهم واقدمهم لك هديه ان انت تتعلم منهم انت كمان، لغايه لما نعمل الكورسات اللي انا درستها في الوزارات المختلفه والاماكن المختلفه والانترنشيب المختلفه. تمام. وساعتها هنقل لك الخبره المتواضعه بتاعتي دي ليك على القناه هنا عشان تتعلم منها. وبعد كده اتكلمت على اهم 15 موقع لازم تبقى عارفهم في السوفت وير انجينيرنج فيلد. طبيعي لازم تبقى عارف المصادر كلها فين وعارف البنيه ازاي. فانا خلاص، وفي فيديو هينزل كمان شويه على الايديتور او التكست اديتور، حاول برضو تشوفه، هيبقى هنا رقم 20. تمام. وبعد كده هينزل الفيديو اللي انا بتكلم عليه النهارده، بحيث ان انا اكون في الفيديو ده خلاص انا بخلص او بفنش البلاي ليست بتاعت الطريق الصحيح لتعلم البرمجه، عشان بعد كده هنتكلم على المواضيع ميدل شويه وجزء منها ادفانسد شويه. فانت بقدر المستطاع عشان تبني مايند سيت صح او الاساسيات اللي تبقى محتاجها، انا حاططها لك كلها بشكل مرتب وبصوره مرتبه في البلاي ليست دي. البلاي ليست دي والله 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 هتفرق فعلا معاك، لان انا باني فيها الفيديوهات بصوره متسلسله وبناخد مع بعض ستيب باي ستيب عشان تبني مايند سيت صح. يا جماعه والله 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 مش هتلاقوا على اليوتيوب ناس بتديلكوا المعلومه بالشكل المرتب ده. انا دورت كتير قبل ما اعمل الفيديو بتاعت اليوتيوب اللي عندي، واللي انا اخش اصلا في قصه اللي انا بصور واعمل مونتاج والقصه دي كلها عشان خاطر فعلا افيد الناس. فالبلاي ليست هتفرق معاك جدا، هتلاقيها عندنا على القناه، حاول تتفرج عليها. طيب الجزئيه اللي بعد كده، احنا عندنا الويب سايت بتاعنا طبعا ما اتكلمتش عليه، ولكن هتكلم معاك عليه. انت عشان تبني ويب سايت زي كده، عاوز الناس تخش تشوفه. عشان تبني ويب سايت زي كده لازما تبقى متخصص في تراك معين. طبيعي مش هتتخصص في تراك معين الا لما تفهم الاساسيات. تفهم الاساسيات الاول، بعد كده تخش عندنا على التراكس اللي قلت لك عليها في الفيديوهات اللي قلت لك عليها. الناس اللي بتشرح، سواء باشمهندس اسامه الزيرو، سواء باشمهندس محمد عيسى من العراق، سواء باشمهندس خالد السعدني، سواء باشمهندس نيو بغداد، وسواء باشمهندس محمد الدسوقي. اي حد من الناس اللي اديتهم لك دول، وكل واحد بيشرح حاجه معينه بتراك معين، لمهم مع بعض وتعلم منهم عشان خاطر هتفرق معاك جدا. عاوز تعمل ويب سايت زي كده، يبقى انت هتختار تراك معين او تخصص معين للويب سايت ديفلوبمنت، سواء فول ستاك بي اتش بي لارافيل، سواء فول ستاك بايثون جانجو، سواء بتشتغل وورد بريس او تخصصت وورد بريس. فالثلاثه دول عشان تعمل ويب سايت زي كده. فشوف الويب سايت بتاعنا. ليه انا بوريك الويب سايت بتاعنا؟ وانا مش بوريك الويب سايت بتاعنا تسويقا لنفسي او حاجه، بس بقول لك لو انت عاوز تبني ويب سايت زي كده وشايف الويب سايت جميل ولذيذ مثلا وعربي وانجليزي والدنيا جميله فيه، فانت عاوز توصل لهدف زي ده، خلاص اتعلم اساسيات اللي انا اديتها لك في القناه. انا مش مدي كورس برمجه، انا مش مدي كورس برمجه، انا مديك كورس اساسيات، وبقول لك الفيديو ده اللي هيبني لك مايند سيت صح. تمام. فانت حاول بقدر المستطاع تشوف الفيديوز اللي انا عاملها في البلاي ليست دي، وتخش تشوف مثلا الحاجه اللي انت عاوز تعملها. طيب انا واحد مثلا عاوز اتخصص موبايل ابلكيشن، وعرفت يا باشمهندس ان انت اتكلمت في الاساسيات عن الموبايل ابلكيشن والناس اللي بتشرح موبايل ابلكيشن وغيرها. تمام. اخش مثلا عاوز اشوف مثلا عند شركتي انا اهو عامل فيها ابلكيشن مختلفه. طبعا هم كانوا 10 ابلكيشن، ولكن انا خليت المتميزين بس هم اللي باينين. تمام. فالفكره بقى، انت مثلا عاوز تعمل موبايل ابلكيشن زي كده، انا مبرمج اللي انا عاملها بتعلمك برضو برمجه. يعني في ناس كلمتني انا مش عارف اتعلم برمجه من اليوتيوب تشانل، فانا عاوز ابلكيشن. الابلكيشن بتاعنا ما كانش هيجيب 50,000 لو ما كانش عليه تفاعل قوي وما كانش عليه حاجات اساسيه. فانا الابلكيشن برضو بقدمه لك اللي انت تتعلم منه. يعني انا بديك يوتيوب توتوريال وبديك ابلكيشن تقدر تتعلم منها. انا مبرمج ده تقدر تنزله وبالعربي هتتعلم، وكل حاجه هتلاقيها فيها سهله. تمام. وكمان لو انت عاوز تبني موبايل ابلكيشن زي كده والربحيه بتاعتك تبقى عاليه فيه وعليه تراك كويس وعليه داونلود كويس، او تبني حاجه فعلا كويسه، فاتعلم صح عشان خاطر تبني حاجه صح. الجزئيه اللي بعد كده من ضمن الحاجات الاساسيه، انت بعد ما شفت البلاي ليست ابني لنفسك جيت هاب. اعمل لنفسك جيت هاب يبقى عليه الشغل بتاعك، عشان الشركات لما تخش تشوفه يبقى ليك فرص عمل اقوى من الناس اللي ما عندهاش جيت هاب. ابني جيت هاب عشان خاطر تعرف تتعامل مع الشركات، والشركات ازاي بتستخدم الجيت هاب في ان هي تقسم تاسكات ويبداوا يشتغلوا كل واحد على برانش معين، ولمهم في الاخر يعملوا بول ريكوست كبير، بحيث ان هم يعملوا ميرج للبروجكت والبرانشز دي في مين اساسيه عشان خاطر البروجكت يتعمل برودكشن. طيب الحاجه اللي بعد كده، ابني لنفسك لينكد ان. يعني احنا خلاص عرفنا اساسيات وعرفنا ازاي، شفنا ويب سايت، مثال للويب سايت ومثال للابلكيشن. ابني لينكد ان بروفايل لنفسك عشان خاطر السوق يعرفك.
ابدا شير عليه الحاجات اللي انت بتتعلمها جديده. يا جماعه انا عملت كذا كذا، يا جماعه انا اتعلمت كذا كذا، يا جماعه اخدت سيرتيفيكيتد في كذا. اعمل لنفسك بورتفوليو على الجيت هاب، بروفايل على الجيت هاب. حاجه كمان، احنا عاملين كورسات على منصه يوديمي، تمام؟ فمنصه يوديمي بالنسبه لنا انا مش هخليها حاجه يعني هي تبقى موجوده مش حاجه اساسيه. انا عامل يوتيوب لان حسيت الناس برضو يوديمي مش بتعرف تاخد الكورس عشان يبقى عليه كوبونات معينه. انا قلت للناس اللي احنا عاملين فيسبوك جروب، تقدر تخش على الفيسبوك جروب، هتلاقيه برضو في لينك الديسكريبشن بتاع الفيديو. تقدر تخش على الفيسبوك جروب وتشوف الكوبونات دي وتاخدها للكورسات دي. ليه انا ما رفعتهاش على اليوتيوب؟ لان حسيت اليوديمي منظم شويه بحيث ان هو يسهل لك التعلم، تمام؟ فانا عامل فيه كورس السي وهنزله ان شاء الله حاجه مشابهه ليه على اليوتيوب، وكورس البايثون برضو كامل، وكورسات تانية مختلفه للبروبلم سولفنج بالسي والسي بلس بلس. وبلس كمان عامل ابلكيشن براكتس للبايثون بروجرامنج لانجوج. وكل ده انا اخدته وبرضه نزلته على لينكد ان. فانت ابني لنفسك لينكد ان بروفايل كويس عشان خاطر يبقى موجود عليه الشغل بتاعك، والشركات تتابعك عليه وغيرها من الحاجات الاساسيه. وكمان ابني لنفسك وظف بروفايل عشان خاطر الشركات تخش تعرف ان انت عندك بروفايل على وظف وعلى لينكد ان، والشركات تبدا تكلمك. وكمان عشان تبني لنفسك بورتفوليو وتبني لنفسك سي في قوي من حيث الورك اكسبيرينس وغيرها من السكيلز اللي تبقى عندك ومن الاديوكيشن، تمام؟ عشان خاطر تتطور في المجال ده. وبس مش عاوز اطول عليكم اكتر من كده. احنا في فيديو النهارده كده المفروض اتكلمنا على الاساسيات اللي ممكن تكون محتاجها، احنا طبعا شرحناها عندنا في القناه، وكمان اديتك مصادر مختلفه في الفيديوهات اللي فاتت، واتكلمنا على كل المواضيع المهمه، حوالي 20 او 22 فيديو هتلاقيهم في البلاي ليست دي ان شاء الله ورا بعض، عشان خاطر يبنوا لك المايند سيت صح. وبعد كده حدد تراك معين، عاوز تعمل ويب سايت، عاوز تعمل ابلكيشن، شوف التراك هيبقى متطلباته ايه. طبعا انا هنزل الحاجات دي قريب للمتطلبات لكل حاجه، وازاي انا ذاكرت وازاي وصلت في شركات اشتغلت فيها فول ستاك، وازاي شركات اشتغلت فيها فرونت اند، وازاي الشركات اشتغلت فيها اودو. لو انت عاوز تحقق حاجه يعني حاول بقدر المستطاع يبقى في استمراريه، وحاول بقدر المستطاع يبقى في سعي بشكل صحيح من القناه عندي. والله انا مش بسوق نفسي، بس هو فعلا انا ببني لك مايند سيت صح. الفيديوهات يعني متسلسله بحيث ان هي تبني لك المايند سيت قوي. فبشكل بسيط حاول تتفرج على فيديوهات بشكل بسيط، هي دي الاساسيات اللي ممكن اقدمها لك وانصحك بيها تبدا بيها، ان انت تتعلم حاجات اساسيه من لغات البرمجه، تعرف ايه هي، وتعرف مقدمه البرمجه، وتعرف الفريم ورك والاوبجكت اورينتد بروجرامنج والداتا ستراكشر والالجوريزم والبسودو كود والفلو تشارت والداتا اناليست، ازاي بيعمل الاناليست للسوفت وير بروجرامز عن طريق الاس دي ال سي سوفت وير ديفلوبمنت لايف سايكل، ويعني ايه تيستنج، ويعني ايه جيت هاب، والحاجات اللي اتكلمنا عنها والمصادر اللي اتكلمنا عنها. اتمنى الفيديو يكون بسيط وسهل وعجبكم، واتمنى ما تنسوناش في اللايك والسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس عشان اي فيديو جديد انا بفيدكم فيه يوصل لكم. وما تنسوناش تكتبوا لنا في التعليق لو الفيديو ده عجبكم ولا لا، والفيديوهات اللي فاتت عجبتكم ولا لا، عشان خاطر تدعمونا في القناه بالكومنت الجميل ده، وعشان خاطر اعرف النسبه المتابعه معايا في القناه قد ايه، عشان اكيد باذن الله هنكمل. واشوفكم في حلقه جديده على خير.